قالت نطالوني عيط لها وجيبها من المغرب حتى عندك من تركيا، وقول لها غادي نعدل لك سنان، وضحك عليها وجيب لها بوليس وضربه وسخفه وصوره سخفانه وصوره. زعما حسبي الله ونعم الوكيل فيك الى يوم الدين. عمري ما غادي نسمح لك كيف ما تعديتي عليا وتحكرتي عليا انت وديك المثالي طالعه دابا باقا كتدافع عليه في ستوريات ديالك وكاسك كتعمل راسك انك معاه وكتجمع معاه، وكان خصك تطلعني حتى تركيا باش ديني للحبس. واش غنقول لك؟ حسبي الله ونعم الوكيل فيك. خسرت الطيارة مليون l'aller وال retour، سمحت فيها. خسرت 7000 درهم باش جيت في حالي، خسرت 6000 درهم، 7000 درهم باش تساريت تما ودرت تما، خسرت 3 ملايين ومشيت حتى لتركيا باش انت خصك ديني للحبس. ومشيت وجيت بلا سنان بلا حتى شي حاجه. كاينه شي واحد كيرضى على راسو يجي من تركيا بلا سنان وجالسه كتضحك فيا؟ زعما عامله لي فخ باش تديني للحبس، عامله لي فخ باش تشوفني انا في وسط الحبس، عامله لي فخ باش طالوني يضربني ويتعدى عليا ويصورني انا سخفانه. وديك الحمار ديك طالوني وياكم تثقوا فيه، راه يصوركم، تمشيو عنده يصوركم، يتعدى عليكم ويضربكم، وياكم تثقوا بديك طالوني. وجالس كتقول ما غاديش تجي تركيا، ما عمرك غادي تجي تركيا. شكون انتينا؟ واش انتينا اردوغان؟ انتينا غير واحد مثلي خانز، ما عمرك غادي تدخل لبلادك. انا بعدا مع عائلتي ودخلت لبلادي ومدوره بيا العائلة ديالي وولادي. اما انت يا الخنزير مثلي عايش بلادات الناس، نهار اللي غادي تموت غادي يدفنوك بحال الكلب تما. كيف ما توكرتي عليا وتعديتي عليا انت وديك عود الند، دابا ربي يخلصكم في الدنيا قبل الاخره. وانا كنتسنى غير اللحم ديال سناني تبرالي، دابا كنشرب antibiotique وغادي نمشي نعدل سناني في احسن كلينيكا في المغرب. والله ياخذ فيكم الحق بجوج بيكم كيف ما تعديتوا عليا وخصكم ديوني. ودابا اجي يا queen، واش عمركم في حياتكم شفتوا شي queen وحده حاسبه راسها queen وهي عملت الملاك في الخيمة وطارت لها؟ انا بعدا عمري ما شفت شي queen عملت الملاك في الخيمة وطارت لها، وما عمري شفت شي queen بوله ديالها باقا ما نشفتش في ملوسه هي والخريه ديالها. عمري ما شفت شي وحده حاسبه على راسها queen. اللي خصو يكون queen خصو يكون عامله التاج فوق راسها بحال هيدا، باش تقدر تقول على راسك queen خصو يكون عندك التاج هيدا فوق راسك وعندك شي برابوس في الباب ويكون الاب ديالك وانت حاكمه دولة على قده باش تقدر تقول على راسك queen. ما انت غير الخريه منزله، منين جاتك queen؟ queen ما هي ال queen؟ اويلي queen خصها تكون عندها التاج وعندها شي دولة حكمه، دولة عندها برابوس مباركيه. شنو عندك؟ فلوسك كاملين مشاو لك في الغبره. شنو عندك في الغبرة والشراب والكباري اللي ما خليتي فين مشيتي؟ ما ينجاتك queen، ما ينجاتك queen. واش queen هي الغبرة والشراب وطيريري طيريري طيريري؟ هاتينا في دبي، هاتينا في ديسكوتيكات، هاتينا في الكباري، هاتينا في مراكش. ونتحداك انا اللي كتقول انا كنعدل الغبرة ولا انا حتى انا كنتعاطى شي حاجه، نتحداك جيب لي شي فيديو ديالي انني انا كنتعدل. انت اختي فيديوهات ديالك نزلهم لك حنزه mon bébé. اويلي باش queen، ورينا باش queen. انا عندي وانا عندي وانا خصك تبوس يدك من هنا ومن هنا باش نهضر عليك ستوريات ديالك. واش نسيتي راسك ملي كنتي كتجي عندي؟ كنت انا مشهورة قبل منك بسنوات ضوئيه، ونهار الافتتاح ديالي ديال المحل اللي عندي في كاسابراكا جيتي بحال الجريوه، باقا عندي كاميرا نازله لهم، جيتي بحال الجريوه هايده وديك السبينيه وكتسناني نجي عندك نسلم عليك وما جيتش. هضرت معاك وسلمت عليك، كنتي بحال الجروه كتجي عندي يا اللي جالسة كتقول خصك تبوس يدك من هنا باش نهضر عليك. شكون تينا في ملك الله؟ اويلي شكون تينا؟ وجالسه كتقول غادي تربيني وغادي ديني لطبيب الحماق ولا غادي طبيب الحماق. خصك نتينا يا الحبيبة ديالي اللي هنايا جالسة سامحه في بنتك، ما مقرياها لا في مدرسه privée لا حتى شي حاجه، غير سامحه فيها ومشى لدبي. الحياة ديال تسلقت. شنو كاينه في دبي الحبيبة ديالي؟ كاينه غير بيران والديسكوتيكات والغبره والتنافح وبرا. شنو كاينه في دبي؟ والسكره والغبابر. شنو مشيتي تعمل في دبي؟ ياك ما كتصحاب لك كذبتي كذبه وتسيقتي راسك انا واو انا وانا، ورا انت عايشه في دبي كتاكل غير اندومي والرا وزبيطه مسلوقة. شنو عايشه في دبي؟ واش بنيتك؟ انا ملي شفتني مشيت لدبي السيدة بغات تسعر، شنو غير كتقحبن تما؟ شنو عملت شي حاجة واو؟ والشوها انتينا اول وحده مشوها في المغرب هي انتينا، جالسة كتباوس والشفايف مع النص الرجيول ديالك مع مخي ديالك، اللي انا عمري ما عملت طلعت راجل وجلست نبوسو حدا عباد الله. خصك 100 سنة ضوئية باش توصلني queen، ما توصلنيش اي حبيبه. نوض جمع راسك، انا قبل منك كنت مشهورة. عقلتي كنتي كتجي عندي بحال الجريوه كتقول لي تاني نصور لك vente privée ديالك واخا عطيني غير 1000 درهم ديك السبينيه وديك. نوض نوض الحبيبة نوض نوض، ياك ما كتصحاب لك راسك queen. الشوهه انا اول وحده دخلتي الشوهه، اول وحده كطلع تباوس وتضرب الشفايف في الستوريات باش كطلع التفاعل كطلع ال reach. ودابا كضحكوا على المغاربة وكتعملوا راسكم مطلقين ومصاحبين. شنو ما مطلقين ما حتى شي حاجه، غير كضرب ال buzz. وعقلتي نهار اللي جيتي عندك قلتي للمغاربة بانك نسينا طاح لك ال bébé، وجيت انا جبت لك الرفيسه وجيت عندك بحال الحماره زعما طلع عليك، جبرتك كتغبر وكضرب الحشيشه، ما طاح لك لا bébé ما كنتي حامله ما والو، هو كان معك في الدار وغير كتكذبوا ياك كذابين جوج بيكم وجالسين كضربوا ال buzz وكضربوا الشوهه على المغاربة. اما انا عمري ما عملت شي شوهه بحال ديالك. ونزيدك الحبيبة، نهار اللي جيتي عندي انت وديك مخي ديالك وديك نص رجيوات، نهار اللي جيتي عندي للدار وجلستوا معايا وهذيك جبتكم في حد جريوات هاو هاو هاو، عيطتكم قلت لكم اجيو بوبيس اجيو اجيو، جبتكم من قنيطره ولا من كادو، جيتو عندي كتجريو هاو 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 وعطيتكم فلوس. وجيتو كتشطحوا كتردحوا كطاكيو كتعملوا ما بغيتو. خدمتكم كيف ما بغيت وبايش بفلوس خدمتكم. عطيتكم 3 الملايين كنتو علاين تلحسوا لي رجلي يا جوج الجريوات. هاو هاو نطاكيوك نعملوا لك نطاكيوك بفلوسي. عطيتكم غير 3 الملايين كنتو علاين تبوسوا لي قاعدة رجلي. جبتكم بالفلوس ديالي وزيدوا لي كتقول خاصك 100 سنة ضوئية. خصوصا شنو عندك الحبيبة؟ خرجتي طوموبيل بكريدي، النهار اللي غادي تسوقها تعمل فيها شي كسيده وغتخرج فيك الريبة ديالها. شنو عندك؟ ما شفنا برافوز، ما شفنا فيلات، ما شفنا عمارات، ما شفنا فيلات، ما شفنا حتى شي حاجة. ما عندك شي تاع عقلك. مخرجه الطوموبيل بكريدي بالريبه بس صافي. ما شفناك عندك عمارات، ما شفناك عندك ديون اللي جالسة تقول خصني 100 سنة ضوئية نوصل لك. وعامله الانستغرام، انا انستغرام لقمة العيش ديالي، كنصور كنعمل مونتاج، مشيت نبدا حياتي الطموحات دبي. انا ما عنديش انستغرام هو اللقمة ديال العيش ديالي. انا نهار اللي غادي يمشي انستغرام عامله غير خضرة فوق الطعام. انا عندي المشروع ديالي الاولاني، انا جيت له بحال الكلبة نهار الاولاني باقا لي كاميرا نزلالو، جيت بحال الجروه عندي افتتاح وما تلاقيتكش. عندي المشروع ديالي الاولاني من 2023 والمشروع ديالي الثاني من هنا شهر عتشوفو. قال لك queen queen خاصك بزاف باش توصل ل queen، فهمتي؟ وانا بالعاني بغيت تديني الحاس، انا عمرك ما غديني الحاس. ولا انت عندك محاميه نقول لك انستغرام محاميه بزاف عليك، راك صحابك محامين مسترين قبهم يبقاو حد لك الانستغرام. محاميه ديالي، ها محاميه ديالك. وجيت نجاوب على واحد النقطة صغيرة اللي قال لك انا بغيت نعمل concept بحال ديالها follow. والحبيبه وهذا ال concept عملوه الناس في امريكا، عملوه الناس اللي عندهم محتوى زايد على ديالك، وانت نقلتيه ومشيتي عملتي محتوى concept ديال الحزق. هذاك انا كنسميه concept ديال الحزق. انا ما رضاش على راسي نوقف متابعين ديالي ونقول لهم واش كتعرفوني، واش عاملين لي follow، هاكم 100 درهم واخا نصوركم. هذا اسمه concept ديال الحزاقين ديال queen، حزاقين ديال queen. انا نهار اللي غادي نبغي نعمل هذا ال concept غادي نتلاقى متابعين ديالي، غادي نعطيهم ايفون، غادي نعطيهم شي ايفون واعر، شي تليفون غالي، شي هديه، شي ذهب. ما غنعملش انا concept ديال الحزاقين. بغات تعمل في حالي concept ديال.